السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا بالناس الكل. ايوا كيفاش قلت لي مرة حطوا سانتور حطوا سانتور سيكوريتي مهم وسورتو ما نحطوش الصغار القدام قد قاعد نراو فيها الحكايه هذي. وسورتو اللي يوقفك مخك اكثر لازم الصغار ما يحطوش سانتور من قدام، ومش هذا المشكله الوعي تاع ابوه ولا امه لونفون ولا لونفون ما يتلامش الحق كي يبدا معناها واحد صغير ابخي تو. هذا كي يجي واحد بمرسيدس يحب يدخل في منطقه اللي كيست مكسره كرهبتنا سبورتيج تتعدى سورتو اللي هي كاتكات نول ويل درايف. جست باش نقولوا ملاحظه صغيره على اللول ويل درايف. اللول ويل درايف الحاجه المختلفه على الكاترو موتريس لو فور ويل درايف فرق بيناتهم اللي هذا عنده ان بلوكاج ديفيرونسيال ويلي انتيليجون معناها يخدم اون الكترونيك معناها الكوبلور الوسطاني ما الى انترفيان كان كي نستحقوا للحكايه هذه، اما سينو ما يتدخلش وتقعد ديما الكهرباء اون تراكسيون وهذاك اوتوماتيك خاطر هذايا يسونكلونش اوتوماتيك فوالا وهذاك يخليها فوالا هي وهوني هي لامبورطونس نتاعو خاطر احنا ماناش كل يوم نستعملوا في كاترو موتريس نوليو يلزمنا نمشيو لك البوطون لوك وقتها اون اكسنتو لو كوتي كاترو موتريس اكثر ندخلوا اكثر في بقايا صعيبه فوالا اكزاكتومون. مي هو زاد en même temps ماهوش c'est pas un pur franchisseur. لو درايف ديما يقعد الحاجات 19 بوس وعجل ياتي وانديس دو فيتيس دبليو فوالا معناها كانه موجه للجري اكثر منه. هما حتى لي اس يو في اللي اكبر حتى من هكا ولات حتى التوندونس نتاعهم غوت اكثر من التو تيران. العباد ما عادش يشريوهم سي جوست لو لوك معناها اللي لوك باغودور ساعات يحبوا يمشيو هكا بيكنيك حاجات كيما هكا دونك ولا يمشيو بلايص هكا مثلا كيما احنا في تونس يمشي العين دراهم ولا حاجه كدنيا ثلج وكل يقول بوتيتر نجم اما غير باش ينجم حقيقه يلزم يبدل العجل لازم معناتها ماهوش بنو دو فيتي سورتو تاي باس لهنا اون سور دي 19 بوس وديريكتومون باش نحكيو على الكونفور اش قاولك زاك الحق الكونفور. احنا رغم اللي اوني سور دي 19 بوس معناها لقينا رواحنا اللي حاسينه كونفورتابل رغم اللي كنا في كاس مكسر. عمل انا كنتش نسالك قبيله اسكو فما معناتها مش نشكر في الكرهبه ما هي الحقيقه راهو حسيت اللي فما سسبونسيون بيلوتي في اللعبه وكأنه اما هما الريغلاج يظهر لي يخدموا عليه بالكدا والتراج سسبونسيون مع اسيستي باللي بغا انديبوندون نتاعي دونك معناها مشيت معاهم العمليه بالكدا معناها عطاء معناها مفعول بالحق. وسورتو تو احنا في تونس لي بياس الحقيقه غاليين بياس معناها دو روشانج غاليين كي نلقاو كونفور معناها نحن كيما هكا بالعكس نكونوا فرحانين ما فما سسبونسيون بيلوتي بعد 4-5 سنين باش تبدل امورتيسور واحد يتكلف لك 200 دينار الاخر فوق المليون 2 ملايين معناها الكعبه نحكيو هو اللي نوقف با توا خاطر هما الحقيقه اللي احنا رينا كلكو بلاستيك هكا وكلكو دي لامب اللي هما معناها هالوجين معناها تحس اللي كي حتى كي طلعت في لي ستاندار حبت تقعد كجينيراليست ما حبتش تاخذ الدور معناها نتاع زعما ان بريميوم ولا نتاع هكا خاطر هما غير زاد في الجروب ما ننساوش اللي عندهم جينيزيس صحيح والله اللي هي باش تلعب بالدور هذا معناها سي تري امبورطون. وسورتو اللي هي من لي بيست سيلر نتاعها كي هي السبورتيج تنجم باش تغلي زاد توصل للستاندارد تاع بريميوم تنجم باش تغلي في اس يو في ملي كان الكاتيجوري نتاعو توكسون وتيغوان و 3008 حتى هو 3008 ديجا قرب برشا البريميوم سون زيتر ان بريميوم معناها قعدت في ستاندينغ نتاعو مي معناها مواصفات هكا باهيه فهمت مي فما دي ديتاي ديما يخليو لي بريميوم يبعد شويه على لي مارك جينيراليست والسوم زاد سورتو. من بعد بالنسبه للكوتي بيرفورمانس هنا اوني سور اون موتوريزاسيون 1.6 تي جي دي اي برشا عباد حكاو عليها
برشا عباد طلبوا انها تكون موجوده في تونس. وديجا بالحق كيا هنا ضربت بالقوي في تونس بالحق، معناها مشيت في اللاتونت هذيك ذكيين معناها بالحق. خاطر ساعات احنا توانسه نقولوا ديما على لي كونسيونير، نقولوا ديما يحب معناها دون ان سونس يقعد يخدم بك الطريقه اللي هو يستانس بها، واللي هذيك هو معناها هذيك السلعه اللي موجوده. اون هابيتوي لي موتور اتمو برشا صحيح فهمت. وهما يسافونتور با في دي موديل ساعات خاطر حتى الكونستركتور ما يمشيش معاهم. ديجا انه خطوه مشاو فيها باهيه برشا اللي هي الفا فيغ بليزير للكونسوماتور التونسي. بعد باش تشيخ كرهبتك زاد اكثر معناها كي نجيبوا الموتوريزاسيون بويسونت كيما هكا، سورتو كي نشوفوا لي كونكورونت نتاعها باغ الكوزين تكنيك نتاعها توكسون اكثريتهم الكل معناها سي توربو كومبريسي لي موتور. نشوفوا التيغوان بالتوربو، نشوفوا ما نعرفش 3008 بالتوربو كيف سي 5 اير كروس اللي جاتنا ديرنييرمون بالتوربو. معناها il était temps معناها ils avaient pas d'autre choix. والحاجه الباهيه اللي معناها دخلوا موتوريزاسيون قويه، ما جابوش الموتوريزاسيون اللي اقل ديريكت جينا ب 177 شوفو et 265 نيوتن متر دو كوب. خليهم يشوفوه الموتور رابيدمون وبعديك نرجعوا باش نكمل نحكيو على البوات دوبلون فواياج، وباش نرجعوا شويه نحكيو على توكسون خاطر هي بنت عمها لازم نحكيو عليها. دونك تفرجوا فيه لي سورتو نتاع توكسون خاطر مزيان بالكدا. دونك خليهم يشوفوا ونرجعوا لهم تو سويت. Donc, la boîte double embrayage, techniquement, on est à la pointe. On a fait Tucson. La motorisation 1.6 GDI كيف في Sportage. C'est une boîte automatique simple. ما فيهاش c'est pas la technologie كبيرة برشا. وبعديك عندنا la version diesel اللي هي زادة boîte automatique أما 8 rapports. C'était un plus هكا زعما. جابولنا لي بواط نتاعهم الكل عسيلو يفرشوا لنا 6 رابور و7 رابور و 8 رابور. كيا ما عندهاش لو موديل ديزل بطلت ما عادش تجيبو، كانت قبل تجيبو اما فيو كو سومو غالي برشا دونك قالوا سا سيغ ريان. والمارشي التونسي في لي سوفي موجه ولا اكثر لليسونس خاطر الكو دونتروتيان ولوتيليزاسيون في حد ذاتها نتاع الكراهب جينيرالمون سي دي. هذيك هي التوندونس معناها ماشيين ويعني سوفي معناها راهو اباغ معناها المنظر عباره على كرهبه نورمال صغيره معناها نتصور حتى لونتروتيان وخاصه كي تكسبها مراه الكرهبه ديزل فيها اكثر اونتروتيان فهمت. صحيح عنده دي افونتاج كيما عنده دي انكونفينيون، اما نتصور معناها ليسونس سي بلو فاسيل لونتروتيان اي سامبل معناها ما عندكش مشاكل وهذاك هو معناها. حتى في البيوع اسهل من بعد الكرهبه ايسونس تو ولينا هاربين فما عباد تهرب من الديزل. هنا اون تيرم دو بيرفورمانس انا شفت كي شفت تعدينا في حفره تحس اللي هنا لا ديورتي نتاعو نتاع السسبونسيون اللي هي معناها رغم اللي احنا نعيشوا في ان كونفور بوتيت زاد لي سياج باهيين رغم اللي لا سيز سي با لو توب في الطول وكل شيء خاطر مش لو مانتيان في لي جونو تاع لي جونو اللي هو مهم برشا ساعات في لي لونغ ديستانس. بنحسها تيبي جيرمانيك اكثر في لي سسبونسيون تاعها اللي معناها اسي كونفورتابل اي ديناميك ان ميم طون. معناتها لنا في الاكسي معناتها من الاكستريم للاكستريم معناها لنا كونفور ولنا 100% معناها ريجيد معناها حسينا بين البنين اللي هو معناها الريغلاج الباهي هذا هو المناسب لها. بعد en termes de performance كي نشوف تو مثلا في الخروج وكل نشوف الى دو ريبوندون رغم اللي احنا هنا اوني سور مود اللي هو ايكو معناها سينون نجم يكون عندي المود اللي هو نجي هنا درايف مود نبدل عندي نورمال
ديجا حتى في النورمال بتزيد تحسن اكثر بالكدا الريبريز تاع الكهرباء سورتو هي الريبونس تاع البواطه اللي هي اللي تبدل الاكثريه في لي 3 مود هذوما معناها كونفور ايكو سبور سورتو الريبونس تاع البواطه والديريكسيون اللي هما اللي تبدلوا لنا اكثر حاجه حيت لاسيستونس فاريابل تاع الديريكسيون هي اللي تولي هنا الساكومود مع لو مود اللي هو سبور باغ اكزومبل تولي اللي plus robuste, plus précise, plus précise, surtout à haute vitesse. Vu que la motorisation, puisqu'elle est puissante, برشا عباد surtout نتصور الشهرين الاولانيين تاع شريانه باش يبداو يجريو بها فهمت بعد باش يفون سو كالمي بشويه بشويه اما جلوبالمون سا فا تيتر نفس l'ambiance va être الجري. ليه اورينتي ظاهره هي حتى من المنظر معناها اون سي اون فينيسيون معناها سبور فوالا سي اون جي تي لاين معناها حتى من الانتيريور ومن برا معناها فما ان اسبي هكا سبورتيف في الكرهبه حتى كان نشوفوا لي جونت باغ 19 نشوفوا الخياطه من داخل بالاحمر والكوير بيرفوري يعطينا هكا اون امبيونس نتاع سبورتيفيتي نوعا ما. وي من بعد شوفوا تو في دودان حبوا باقي نتبعوها على الكونفور. على الكونفور مانيش مصدقين اليوم باغ 19 وهاك يتصرفوا. خاطر في العاده كل ما تطلع بمونت بنوماتيك كل ما تولي كهرباء ما عادش كونفورتابل. حتى الحس ما نسمعوهمش نتاع لي سسبونسيون كي نطلعوا ولا نطيحوا في حفره تسمع العجله اللي هي تمس مي غيرمون ما تسمعش باغ اكزومبل التوك تاع الامورتيسور ما تسمعوش غيرمون معناها في الموفمون دو ترانسلاسيون نتاعو ما نسمعوهش بالطريقه معناها فما ان سونوريزاسيون باهيه معموله حتى في لي ريغلاج هذوما. وحس الموتور في الابيتاكل الحقيقه كانوا يجموا يعملوا خير هكا ولا كانوا يجموا يعملوا خير اما والغولاج لا فماش انا عجبني الحقيقه ما لاحظتش هكا كلكو شوز دو بيزار معناها في لي سيم تاعها كو سوا في لي سسبونسيون في البواطه حتى في الكارتوغرافي موتور معناها لي تري بيان ريغولي الكهرباء. باش نشوفوا توا اوكي شويه سورتو توا هنا صعدة وكل شيء نجموا نشوفوا. احكي لنا شويه على البواطه فماش دي زاكو هكا حسيت هذاك علاش حبيت تو نشوف سورتو هو لابواط باش تظهر في لا باش تظهر غيرمون لابواط تظهر في وقت اللي نجي في صعدة ما تحطيش عليز جوستومون وتبدا انت تو لا سوليسيت هنا في التعديه. دونك هنا هي دي 4 تو وانا طالع ما تستحقش هو ديجا قاعد في دي 4 دي 5 طلع بعدين تري اليز مرتاحه معناها بالحق. شو سورتو لهنا البواطه كي تحط لها موتور الى دو ريبوندون راهو باش يصير ان تري بون مارياج مش كيما نحطوا اون تري بون بواط معناها ان اسبي معناتها غابيد نتاعها تحط لها موتور اتموسفيريك معناها ولا حاجه هكا راه حتى كان هو عنده ما يقول في روحه ماهيش باش تفهم لازم لي تكنولوجي في الكهرباء يكونوا متقابلين مع بعضهم صحيح مع بعضهم يفهموا بعضهم. بون ساعات زاد الكوره ومهم بالنسبه للكونستركتور ولشكون موجه الكهرباء يخدموا على برشا حاجات. احنا هاو هنا تويكا باش نحطوا مود ايكو خاطر باش نشوفوا زاد لا كونسوماسيون خاطر سي تري امبورطون. انا حسب التقريب حسب نتصوروا نعملوا هكا تدقيزه صغيره مع الشيخ ابوني بعدين ايش تقولوا انتم زعما الكونسوم الكهرباء هذيا خليكم في اخر لي سيت تراو هكا ايماج فيها احنا قداش وصلنا اون تيرم دو كونسوماسيون. عملنا شويه سعادي سيدي بوسعيد شويه سوليسيتي والله معناها غابه سعادي معناها ان ريتم وزيد ان ريتم سوتنو شويه خاطر معناها نمشيو بلوز او موان هكا في البلايص الكل سعادي وكل اللي هو الاستعمال نتاع التوانسه الكل معناها غيرمون خاطر يقول لك ساعات توانسه شبيه في الافيش مكتوبه الكونسوم 5 لتر وكي نستعملها ما هبطش حتى على 7 8 لتر فهمت. بون ابخي تو بعديك ثم المشكله الاخرى اللي هي كما قلت ثم عباد من اللوب وكل يفون اكسيليري يبداو يجريوا وكل
اللي هو مفهوم في الاول. اما من بعد استعمال عادي باش تولي ترى في معناها نقولوا لهم قداش ما بين 7.5 و 8.5 معناها اون ميكست. ما تنساوش اللي هي 177 شهور. نحكي في استعمال معناها كيما احنا توا نسوقوا. فهمت اللي هو معناها استعمال تاع عبد يقضي في قضياته ويمشي في مشيات هكا حتى في لوتوروت راهو يسوفي وصلنا عرفت يسوفي دو ستابيليزي لا فيتيس اوتوماتيكمون الكهرباء باش تولي في ريجيم ستابل دونك تولي ما عادش كونسوم سورتو عندك الكروز كنترول معناها الريغولاتور دو فيتيس وتنجم معناها توصل سورتو اللي هي زاد اون بواط دوبل امبراياج اللي يساعد برشا على الكونسوماسيون حتى في كراهب اخرين لينا لي بواط دوبل امبراياج يكونسوميو معناها اقل حتى من لي بواط مانيوال اللي هي قبل معناها حتى كي تسوق اون بواط اوتو معناتها نورمال ما تنجمش توصل له الشيفر تاع المانيوال. فوالا هنا وهذاك علاش مثلا توا الالمان كلهم بريسك يلون ادوبتي معناها كتكنولوجي تاع دوبل امبراياج اوتوماتيكمون باش تلقى انه هنا على خاطر يحبوا يربحوا اون تيرم دو كونسوماسيون اي اون تيرم دو بوليسيون. اهم حاجه اللي هي البوليسيون خاطر عندهم مشاكل تاع بوليسيون بالطبيعه. معناها اوني 160 غرام كيلومتر معناها بار كيلومتر معناها ديجا وذاك علاش هي مفهوم مقابل خاطر قبل كانت هكا 180 جو تقريبا كانت 250 غرام يلعبوا هما راهو على هذيك لي 3 شوفو فابور هذوكم اللي تراهم ينقصوا راهم تقولوش بيهم يجون هك ما عندهم راهو بالحق عندهم علاش معناها ينقص لك ساعات في البيسونس تاع الكهرباء باش ما تخرجش فيها مالوس الكهرباء كي انت تشريها تدخلش تشري كهرباء وتزيد تخلص عليها اكثر فلوس تستعملها. احنا مدبرينها في تونس على خاطر غيرمون ما عندناش المالوس احنا تو هما الكونستركتور البرا معناها غيرمون معناها مش علينا مرتبطين زاد احنا بهم. بالضبط. فوالا دونك حكينا تقريبا على كل شيء كونفور موتوريزاسيون بوات كل شيء تقريبا كل شيء هكا دونك ان شاء الله عجبكم ليسي. كان عندكم اي دوموند في اي كهرباء تحبونا نجربوها بطبيعه الامر تعرفوا ايش تعملوا. كلمتك الشهيره قولها لهم. abonnez-vous le pouce bleu surtout décrochez la sonnette راهي هذيك باش تخليكم ديما تشوفوا الفيديو قبل اي واحد sur YouTube. فوالا اوكي نقول لكم الى اللقاء في دوت سيس. باي باي. في الامان. باي.